مصر بلد في شمال أفريقيا على البحر الأبيض المتوسط، وهي موطن لواحدة من أقدم الحضارات على وجه الأرض. يأتي اسم مصر من اليونانية إيجيبتوس التي كانت تعني قصر الروح، لكن بالنسبة للمصريين القدماء أنفسهم كانت بلادهم تعرف باسم كيميت، أي الأرض السوداء. سميت بهذا الاسم للتربة المظلمة الغنية على طول نهر النيل. كانت القطط تحظى بتقدير كبير، ويرجع ذلك إلى حد كبير إلى ارتباطها مع باستيت آلهة الحرب، ونتيجة لذلك كان من غير القانون إيذاء قطة أو السماح لها بضرر. أخذ الفرعون بسامتيك الثالث هذه القاعدة إلى مستوى جديد تماما عندما طلب من جيشه التوقف عن القتال، لأن عدوه أطلق مئات القطط على ساحة المعركة. قام جنود العدو بقتل أي شخص يحاول تحديهم، واستخدموا الدروع المرسوم عليها قطط. لذلك في الأخير أجبر الجيش المهزوم أي الجيش المصري على السير في طريق قمبيز الذي ألقي القطط عليهم أثناء إلقاء الشتائم عليهم، ولكن على الأقل نجت القطط. عندما تم اكتشاف قبر الملك توت، وجد الباحثون خنجرا حديديا كان يزال حادا بشكل ملحوظ بعد آلاف السنين. ووجود خنجر حاد ليس غريبا في حد ذاته، لكن أصل الخنجر غامض تماما. قام العلماء باختبار معدن وقرروا أنه جاء من نيزك، وعلى الأرجح أن المصريين القدماء لم يكن لديهم التكنولوجيا اللازمة لصنع السلاح من حطام نيزك. لذلك إما أنه جاء من حضارة أخرى أكثر تقدما، أو ربما ترك من طرف الأجانب. كان معظم الفراعنة ذكور في الغالب، لكن الملكة حتشبسوت في الأسرة الثامنة عشر حكمت بنجاح كملك أنثى لأكثر من 20 عاما، وازدهرت مصر خلال فترة حكمها، حيث أنها تنكرت كرجل، وفي الصور طلبت من الفنانين تصويرها بالعضلات الكبيرة واللحية. لكن عندما جاء خليفها ابنها تحتمس الثالث، أدى إلى إزالة صورها من جميع معابدها وآثارها في محاولة لإعادة النظام إلى الأرض وفقا للتقاليد، لأنه لم يكن يجب أن تحصل المرأة على اللقب فرعون، كان هذا شرف محضا للذكور. كانت أسطورة الآلهة السائدة أن أوزوريس وزوجته أي شقيقته إيزيس الملوك الأصليين الذين حكموا العالم، وبناء على ذلك فضل الفراعنة الروابط الوثيقة للغاية، وباعتبارهم تجسيدا للآلهة على الأرض كان زواج الأخ والأخت وسيلة ملائمة للحفاظ على نقي الذم. ومع ذلك كان سفاح القربة تأثيرا معاكسا، حيث أضعف السلالات الملكية بدلا من تعزيزها من خلال زيادة خطر التشوه، حيث كان الفرعون توت عنخ آمون ممارسا ومنتجا لزنا المحارم، حيث كشفت تحاليل DNA أن هذا الفرعون نتج عن جيلين على الأقل من زنا المحارم في عائلته، ووجد أنه ناتج عن زواج أبوه الفرعون أخناتون مع شقيقته، حيث تزوج الملك من نفرتيتي، ثم بعد وفاتها تزوج شقيقته. تأثير هذه العلاقة واضح جدا في جسد توت عنخ آمون. كان الملك الشاب ضعيفا ويعاني من تشوهات عديدة، كذلك كان يعاني من مرض نخر العظام الذي جعل من المشي صعبا جدا بدون عصي، حتى أن العلماء قد وجدوا في مقبرته الشهيرة ما يزيد عن 100 عصي. دائما صور المصريين القدماء ملوكهم كعمالقة، دليل على عظمتهم وألوهيتهم. لكن هل هذا صحيح؟ يقول بحث جديد ل 259 مومياء أن طول الفراعنة الذين حكموا مصر يدعم السجلات التاريخية فيما يتعلق بزنا المحارم. كان من الصعب إثبات هذه الممارسة، وذلك أن معظم الأنسجة الحيوية كانت مدمرة، وبذلك تم العثور على طريقة أخرى، وهي دراسة الاختلاف في طول جسد العائلة المالكة ومقارنتها مع طول عامة الناس. ووفقا لذلك وجد العلماء أنه قد تراوح متوسط الطول عند الذكور بين 1.61 و1.69 متر.
بينما كان عند الإناث بين متر وخمسة وخمسون ومتر وتسعة وخمسون. لكن بالنسبة للملوك مثلا رمسيس الثاني بلغ طوله متر وثلاثة وسبعون، وكان متزوجا من نفرتاي الذي بلغ طولها متر وخمسة وستون، حيث كان هذا الطول أطول من الرجل العادي في مملكتها، وهذا مؤشر لوجود زنا المحارم. تم الترحيب بألكسندر كمحرر وغزا مصر بدون قتال، أسس مدينة الإسكندرية وانتقل إلى غزو فينيقيا وبقية الإمبراطورية الفارسية. بعد وفاته عام 323 قبل الميلاد أعاد جنراله بطليمس الأول جسده إلى الإسكندرية، وأسس الأسرة البلطمية، حيث كانت آخر البطالمة الملكة الغنية عن التعريف كليوباترا، التي انتحرت في 30 قبل الميلاد بعد عزيمتها من قبل الرومان. ثم أصبحت مصر مقاطعة من الإمبراطورية الرومانية ثم البيزنطينية، حتى غزاها العرب المسلمين تحت حكم الخليفة عمر عام 646 ميلادا.